De côté diététique, alors je suis Hind Boussenga, diététicienne nutritionniste de Marrakech. Et je suis fraîchement diplômée de master en nutrition humaine et agroalimentaire concerne qualité, l'hygiène, les normes de qualité. Et aujourd'hui, on va parler sur, d'après que le confinement, donc tous ils souffrent de l'obésité, tous ils restent à la maison, ne sortent pas, pas d'activité. On va parler des compléments alimentaires pour guérir un peu l'obésité, les différents types de cures de détox. Alors, tous c'est un excès de graisse. Oui, d'accord, j'ai débuté. Alors, l'obésité, c'est un excès de graisse dans le corps qui est anormal. Alors, on peut le voir comme ça visuellement ou bien par les mesures anthropométriques. Alors, d'après, pour qu'on puisse définir ou bien dire que cette personne elle est obèse ou non, on prend le poids, la taille et l'IMC. L'IMC, l'indice de masse corporelle. C, c'est le poids sur la taille au carré. Alors, quand on calcule le poids sur la taille au carré du personne, on va avoir une mesure, une constante. Soit on va voir de 18 à 20, ça c'est un poids normal. Mais si on va voir de 25 à 30, c'est un surpoids. Et supérieur à 30, c'est l'obésité. Mais c'est pas une mesure qu'on peut faire confiance, mais il faut prendre des mesures dans l'impédance mètre, de balance, et body ou bien n'importe quelle marque, qui nous donne combien de graisse, combien de muscles, combien de liquides qu'il y a dans notre corps. Et comme ça, on peut savoir si vraiment ce IMC qui nous donne 30 ou bien 25 ou bien supérieur à 30, est-ce que c'est vrai ou non? Parce qu'il y en a qui ont l'IMC supérieur à 30, mais peut-être que juste les muscles qui donnent ce mesure, ou bien l'eau. Donc, ou bien peut-être des graisses. Alors, aussi, pour savoir est-ce qu'on est dans notre poids idéal ou non. Alors, le poids, c'est la taille, moins 100, moins la taille, moins 50 sur 2 pour la femme et sur 4 pour l'homme. Et ça, on nous donne le poids idéal qu'on doit contenir. Le poids idéal, s'il dépasse 20% de notre poids qu'on a maintenant, ça veut dire qu'on a dépassé et on va arriver à l'obésité. Alors, d'après ça, on va savoir est-ce qu'il y a l'obésité, est-ce qu'il y a tout. Après, on va savoir les causes. D'après vous, c'est quoi les causes de l'obésité? ياك باقي معايا تنشوف 5 vues, d'accord. Alors, les causes de l'obésité. Les causes, كاين il y a soit le stress. D'ailleurs, le stress, c'est on essaye d'éviter le stress, de ne pas toujours tomber dans le stress. Il y a soit génétique, il y a des gens qui ont l'obésité génétiquement héréditaire. Et une mauvaise alimentation, des mauvaises habitudes alimentaires, Soit il prend les snacks, les fast-food, on va voir. Et il y a un manque d'activité physique. Manque d'activité physique, c'est ça les causes. Mais les symptômes de l'obésité sont très néfastes parce que l'obésité, c'est pas juste un problème de l'image du corps ou bien de l'esthétique du corps, mais il y a des problèmes internes, diabète, l'hypertension, il peut causer même le cancer à long terme parce que il y a une accumulation des graisses et des toxines dans le corps. Donc les toxines ne laissent pas les nutriments des aliments d'absorber et bien et le corps les aliments, les nutriments des aliments, les vitamines. Il y a aussi le diabète. Si le personne reste obèse après un long terme, il aura un diabète parce qu'il y aura une résistance d'insuline d'après les graisses. La graisse, il va stopper, comme l'insuline, il va entrer dans la cellule pour digérer, pour entrer le début, pour entrer le glucose et baisser la glycémie. Les graisses ne laissent pas l'insuline d'entrer comme la clé. La clé, c'est l'insuline. Et la graisse, c'est comme la porte qui est fermée. Elle ne veut pas laisser l'insuline entrer dans la cellule. À long terme ou bien à moyen terme, il cause un problème de diabète. Alors, on a dit la définition de diabète, les mesures. J'espère que vous avez noté les mesures, les causes. Alors, qu'est-ce qu'il faut d'après les conseils? Les aliments permis, les aliments interdits. Alors, on va commencer par les aliments permis. Les aliments permis, c'est tout ce qui est fait maison, c'est permis. Les légumes, les fruits, les produits céréaliers, les poissons, viande, les œufs, l'apport hydrique, tout ce qui est fait maison. Les aliments interdits, c'est les produits industriels, les fast-food, le sucre trop ajouté, les sauces, charcuterie. Oui, Souheila, je suis avec vous. Alors, on continue jusqu'à que Souheila pose question. Alors, charcuterie, les boulangeries, tout ce qui n'est pas fait maison, tout ce qui est produit industriel, alors il cause l'obésité et même il nous donne des toxines dans notre corps. Pizza, tacos, tout. On va voir comment faire pour à manger sain et varié. Non, pas fruits, pas les fruits faits maison. J'ai dit que tout fait, il faut tout fait maison. Ça veut dire les repas, mode de cuisson. On va voir comme je vais répondre maintenant. Les repas comme les déjeuners, le pain fait maison, comme mais j'ai pas dit les fruits faits maison, mais j'ai dit qu'il faut faire tous à fait maison. Ça veut dire pas de produits industriels, comme les aliments faits maison, comme le repas de déjeuner, tagine, les salades, les sauces aussi, on peut faire maison avec moins des additifs et des sucres ajoutés. Il y a aussi les jus. Aussi, c'est mieux fait maison de ne pas prendre les jus en conserve parce qu'il y a beaucoup des additifs et beaucoup de sucre. Nina, le sujet, c'est pour l'alimentation chez les obèses, les conseils, le détox et les compléments alimentaires concernant pour guérir l'obésité. On va voir est-ce que vous avez déjà essayé problème hormonal après l'accouchement et j'arrive pas à perdre le poids. Souhait, problème hormonal après l'accouchement. D'accord, Suhaila, d'ailleurs, la plupart des femmes après l'accouchement et qui seront allaitantes, ils perdent du poids d'après l'allaitement. Parce que l'allaitement à perdre du poids. Si un problème hormonal, donc il faut bien suivre avec un médecin pour équilibrer les hormones. Et d'après ça, le régime, il peut avoir un résultat. Si tu suis un régime ou bien le problème hormonal, c'est comme j'ai dit, l'obésité, il peut être avoir héréditaire. Donc, il faut voir pour équilibrer les hormones. On va voir les graines qui ont des effets bien, mais il faut voir un médecin pour équilibrer les hormones. C'est mieux. Alors, on va débuter des conseils pour la journée. Des conseils pour l'obésité chez l'enfant. Merci. D'accord. L'obésité chez l'enfant, c'est un être, il est difficile parce que l'enfant, c'est difficile de lui convaincre et de lui qu'il puisse suivre le régime. Mais d'après vous, si vous avez la volonté de suivre un régime, lui aussi, s'il te voit, les aliments que tu manges, ils sont sains, que tu ne prends pas les fast-foods ou bien les boissons gazeuses, il va te suivre et il va s'encourager pour te suivre. D'ailleurs, l'enfant, on doit lui donner un repas équilibré pendant la journée. Éviter les fast-foods, les biscuits, tout ce qui est chez l'épicerie parce qu'il leur stoppe la sensation du faim. Les fast-foods, les biscuits, les limonades, tout. Si vous pouvez essayer de lui faire et il te voit aussi que tu manges fait maison, il va s'encourager, il va te suivre. Et d'ailleurs, l'enfant, ça dépend de l'âge. S'il est dans la période de croissance et la perturbation des hormones dans l'âge de puberté, il y a un problème. Oui, il est Aya parce que je vois une qui dit qu'il ne comprenne pas l'arabe. C'est pourquoi j'essaie de parler en français. C'est pas de problème, je peux parler en arabe. Alors, si il est ici en ligne, s'il ne comprend pas quelque chose, je peux le traduire en français. Alors, دابا كلشي نرجعو للعربية. دابا كلشي تيقول على après l'accouchement, après l'accouchement. D'ailleurs, حيتاش ملي كنرضع déjà هي كتعاون في انقاص الوزن. فالرضاعة ومع l'activité physique, déjà بدا faire un régime parce qu'il y a en période déjà il est enceinte, il doit avoir plus des aliments de meilleure en qualité et pas en quantité. Jusqu'à qu'il accouche, il sera تتولي allaitante مرضعة. Après دير régime. وحنا جايين ندير نقول لكم على النظام تبعوه ونشوفوا واش باقي يكون عندكم داك المشكل. الا بقى عاودوا اتصلوا بيا, contactez-moi par message, on va voir. D'accord, ça y est. Vu dans les commentaires, il dit que si le live peut faire en français. عليكم السلام مرحبا مرحبا. نبداو بالفطور، النظام الغذائي اليومي، باش نشوفوا واش كل واحد متبع هادشي. والنظام ديال النهار خاص بعدا الغذاء تكون مقسمة على ثلاث المرات في اليوم في ساعات منتظمه، à heures fixes. يعني باش الواحد يتبع ريجيم خاص يكون نظام الوقت ديال الاكل ديالو يكون في وقت منتظم، يعني في fixe. بحال الفطور الا مثلا داو مع 10، الغدا مع 2، العشاء يعني ما يفوتش 8. يعني خاص ديما يكون الوقت منتظم هكا باش تيكون الريجيم تيعاون باش ينقص الوزن. وباش نبداو بيكون بساعات منتظمه. activité physique، خاص لابد الرياضه. دابا ان شاء الله هو الخميس غادي يحيدوا عندنا ال confinement، وديك الساعة تخرجوا ديروا l'activité physique، تمشاو مزيان، حرقوا مزيان، ديو معاكم. Durant ma grossesse, j'ai perdu 15 kilos. قالت لي طويط. يعني دابا نجي le sujet de l'allaitement et tout. Alors غادي نشوف على عمركم جربتو هاد الخبز؟ خاصكم تاسيوها، واخا غادي تجيكم صعيبة حامضه، ولكن ملي كنشوفوا الفوائد ديال واحد الغذاء ولا واحد الاكله، تنشوفوا الفوائد ديالها الايجابيات اكثر من السلبيات، فكنتشجعوا باش نتبعوها. لان حينتاش الامعاء ديالنا تيكون واحد الاضطراب في الامعاء على حساب البكتيريا النافعة اللي كتكون في الامعاء كتكون مضطربه، ما تيعاونش، ما تيساعدش على السموم، les toxines يخرجوا من الجسم، و تتولي السمنة ما كتساعدش على الجسم دغيا يفقد الوزن. فيجب خاص بعدا نشوفوا البكتيريا الاولى نقادوها ديال الامعاء، البكتيريا qui nourrit les cellules cancéreuses. Le médecin des spéculations truc un bon régime. Encore un commentaire. Autre chose. On parle de. Oui. Alors غنكمل نجاوب دابا، اش غادي نجاوب عاد من بعد نكمل عاوتاني. دوكا لانقاص الوزن قلنا خاص يكون الوجبات منتظمة في اليوم. عندكم الافطار خاص مثلا يكون واحد الوقت، يعني كي ولفتي اليوم هاد الساعة غادي تفطري بها، الغد ليه وبعدو ديما خاص يكون، نحاولوا الوقت يكون منتظم باش ان شاء الله نوصلوا لواحد الوزن المثالي اللي غادي نبغيو وبصحه جيده. ماشي الواحد دغيا ينقص الوزن في واحد المدة قصيره، هذيك عتعرفوا باللي راه دغيا غادي يرجع في الوزن ديالو، دغيا غادي يتزاد. الواحد خصو ينقص الوزن بنظام صحي باش ما يرجعش عاوتاني بداك l'effet yoyo تيمشي ويجي. Alors بالنسبة لل femme، المراة المرضعه، الا بغات دير ريجيم ما غاديش ديرو قاصح عاوتاني، خاصها تشوف على حساب عاوتاني. قلنا بلي لا تترضع déjà كتنقص الوزن ديالها، وخاصها تشوف بعدا في الميزان اش ميزان الطبرات، خاصها تعبر في داك الميزان اللي فيه تيعطي concentration de lipides، de muscles و de l'eau، باش تعرف واش ديك 15 كيلو ولا شحال زايد فيها، واش ديال الماء، واش واش ديال الدهون نيت 100%. باش واحد درت في داك الميزان العادي مثلا فيا 100 كيلو، donc راني زايده. وبالنسبة les personnes qui ont des cellules cancéreuses, oui, le sucre, c'est le sucre هو le seul qui nourrit les cellules. Donc les personnes cancéreuses, ils doivent éviter le sucre. بحال les diabétiques, il y a des alternatives. Déjà, comme les diabétiques ne mangent pas des sucres ajoutés, les fruits, ils le mangent juste après le repas. Ailleurs, عاوتاني pour les personnes qui ont un cancer خاصهم واحد النظام غذائي صارم بزاف. L'hygiène de vie، خاص تكون الماكلة ديما نقيه، ما يزيدش السكر، العسل الحر حتى هو ما يديروش، لانه الا عرفتي مثلا العسل ديال هاد ديال شي نبته معينة بكاع النباتات ويكون متاكد باللي راه عسل الحر، عسل الحر غادي ياخذ les fruits déjà، ماشي مشكل، حيت déjà le sucre راه حتى les obèses راه تينقصوا parce que هذاك الشخص اللي عنده السمنة تنعتبروه بحال الشخص اللي عنده السكر. Un enfant de 2 ans et demi qui a une anémie كيبغي ياكل، شكرا، نعطيه complément alimentaire؟ القوانين. انا غادي نحاول حيت هذا اللي باقي. المهم انا غادي نكمل هذا ونعاود نجاوب على الاسئلة اللي كاينين. اللي باقي عنده شي مشكل، شي سؤال ولا شي حاجه، يقدر عاوتاني contacter نجاوبو شخصيا باش هكا توصل المعلومة شخصيا، حيت كاين اسئله. بالنسبة l'enfant 2 ans عنده l'anémie، déjà l'enfant 2 ans et demi على حسب اشنو تياخد، تقدر في النهار الا خدا لك بعدا ياغورت ولا شي حاجه، تشوفي علاش ما تيبغيش ياكل، واش ما كتعطيهش داكشي اللي، حيت كاين 2 ans. خاصنا نشوفو déjà في الاول من un an باش diversification alimentaire. Le complément alimentaire pour 2 ans et demi، pas encore، باقي هو 2 ans et demi ميمكنش. خاصنا نحاولوا مع كل نهار حاجه، كل نهار واخا ياخذ حاجة وحده في النهار، كل نهار حاجه، كل شوية، كل واحد الوجبة كاملة في النهار، واخا ياخذ غير الفطور بعدا، ولا شي نهار ياخذ الغدا، شي نهار ثاني ياخذ ال goûter، les jus de fruits يديرهم ليه في الدار. Jus de fruits مهمين بزاف، فيهم les vitamines تيعاونوا على l'anémie. Les soupes، تحاولي معاه في les soupes، مثلا طحني فيها العدس، طحني فيها هذيك الكبده تاع الدجاج، طحن معاها la soupe، ما غاش يحس بهذيك، راه يشربها مزيانه l'anémie تاع les enfants. بالنسبة للميزان، يا اما غادي تلقاو عند diététicienne، تمشيو عند ال centre غادي تعبروا عندها وداك الشيء، حيت هو غالي، sinon تلقاو في les parapharmacies ولا par internet وتيجي لكم وتطبعوا، ولكن خاص لابد consultation باش، حيتاش ملي كيعطيك les mesures، d'après les mesures هو فاش تتبازي على الريجيم وكتعرفي ال personne باش غادي تعاودي من بعد تنصحيه. اني قولي الميزان parapharmacie راه موجوده، تمشي عنده غتقولي عافاك عطيني هذا الميزان. كاين InBody، كاين impédancemètre، كاين بزاف les marques معروف، يعني تمشي عنده غادي يعطيه لك، غادي يولي commander sur commande، حيت كلشي كيجي من كازا ماشي هنايا. Alors بالنسبة كيف قالوا، كاين des enfants اللي عندهم l'anémie، كاين ال femme allaitante هنايا و personne obèse. Alors بالنسبة لواحد قلت لكم على الخميره البلدية فهي مهمة بزاف حتى les enfants، داك الامعاء تتعاودوا تصايبهم باش ما تكونش الاضطرابات في الجهاز الهضمي وفي الهضم. Donc بحال الفطور غادي تاخذ داك الخبز تاع الخميره البلدية غادي تصايبو، الا ما عرفت تصايب اتاي حليب غادي يكون مسوس. اللي ما قدرش غادي يبقى كل نهار ينقص شوية تاع السكر، ماشي الريجيم خاص mais يقول لكم هاد les conseils، خاص تنقصوا حاجة بحاجه، ما يمكنش نقصوا كلشي بلا والو، باش الواحد يقدر يتبع ويكمل. اما يجي تنقصي نهار يجيك صعيب، يعني خاص كل مرة شوي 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 حتى après كتوالفي صافي، كيجيك عادي كتقدري تنقصي. فين بقاو الميزان؟ عندكم soit toujours حنا معروفين الحمد لله، اتاي زيت العود. خبز، هذا هو الفطور. Sinon ما ديروش فين، sinon ما ديروش هذا الزيت مع ال fromage، l'obésité. بجوجهم ils ont une concentration ديال lipides. Alors soit زيت العود، soit ال fromage مع خبيز و اتاي sans sucre. مرة هكا، مرة soupe d'orge، مرة حاجة تاع إيلان، مرة ال maïs، مرة ديك تاع التشيشة. مرة كل مرة شنو كديروا. انا داير ريجيم وقاطعة السكريات. Oui، يعني غادي تقدري بحال مثلا غادي دوزي اتاي، لا غادي غير الولف يقدر قطعتي بمر مع السؤال ديال بوش. انا داير ريجيم وقاطعه السكريات بالمره. ياك ما قطعتي دقه واحده، خاص واحد يقطع بشويه، من بعد صافي تيولف اتاي، تيجي حلو، واخا مسوس كيجي حلو بالتجربه. دغيا غادي يدوز، غادي ديري خبيز مع فروماج كاس تاي، ولا خبيز مع زويته العود. Après تبعي شي ثلاث تمرات، هذيك ثلاث تمرات حلوين غادي يقدروا ما يحسوكش باتاي راه شربتيه مسوس، غادي تحاولي تولفي. هذا الفطور. دوكا الفطور نحاولوا نتعودوا على هكا. عندكم عاوتاني يقدر يجيكم الجوع، يا اما تاخذوا شي عصير ديال الخضر، يا اما خيزو، فواكه، تفاحه ديال الباربا، betterave، ولا ممكن كاع تاخذوا داك ديك centrifugeuse، l'extracteur ديال les jus، l'extracteur ديال les jus. دوكا ولات دايرين des promotions في les grandes surfaces. ديك ملي تطحني les fruits ولا légumes كيعطيك directement اللب ديال ال fruits ولا légumes، ما تزيدي لا ما لا والو، تيكون 100% concentré en vitamines et sels minéraux. خاصنا ندير calories. شحال ديال les calories par jour؟ Ça dépend على حساب ال personne، parce que le régime il doit être، c'est général، parce que le régime il doit être personnalisé. Ça dépend du personne، les habitudes alimentaires ديالو، le poids، ياك ما تيعاني من شي problème في la santé. شي ما كنكونوش عارفين باللي غادي ت cause لنا l'obésité ولا quelque problème. واش كاين شي حاجه من في ال régime؟ Oui، راني دابا نجي لهادوك les compléments alimentaires pour l'obésité، راني دابا نجي لهم. Et surtout en jus augmente le taux de résultat une augmentation de la graisse au niveau du ventre، des fruits en quantité uniquement déjeuner. Alors pour la question de Oumaima, alors l'enfant il est déjà en période de croissance، donc on va pas le considérer comme un adulte. يعني ما غاديش نعتبروه بحال واحد كبير. فالطفل تيبقى في فترة النمو، ف واخا ياكل اللي كلا، المهم داكشي صحي طبعا وديال الدار، راه غادي يحرقو لانه تيتحرك، عنده l'activité physique بزاف. الاطفال تيتحركوا بزاف، ماشي بحال l'adulte. Les jus de fruits، oui، اللي عندهم un problème de triglycérides، اللي عندهم problème de triglycérides، oui، les fruits هكا mélangés tous ensemble، oui، mais pour l'enfant، mais الطفل لا، خاص ياخذ هذا les jus et raisonnable pour la journée، 3 fruits par jour، عصير تفاحة مرة، عصير بنانة مرة، عصير التشين في الصباح، في النهار. و déjà il ne faut pas toujours، ما خصكمش déjà تيقوا اي حاجة تقالت في الانترنت. ديما خص تستشيروا مع التغذية ولا الطبيب، حيت داكشي في الانترنت تيعطيو معلومات. مزيان الواحد يثقف راسو، ولكن خاص يعرف منين غيجيب المعلومه، و معلومات تكون بخطرات ما لايقاش شي حد ولا لايقاش شي حد، donc ما خصناش نديرو. بالنسبة للبشره، اتاي تقدر تزيدي معاه شوية تاع النعناع، غادي يعاونك، غادي يحس لك واحد النكهة شوية ما تحسيش به مسوس، بحال كتشربي شي حاجة مسوسه. ولا دوك هاد الوقيته الصيف هو جاي، كاين النعناع، التخيلطات، داكشي تيدير اتاي تيكون ما تحسيش به مسوس، تيدوز. ندوزو للغدا. الغدا كل واحد شنو كيفاش تياخدو، يا اما تكوني خدامه يا اما ما مسالياش. المهم تيكون واحد ما تيكونش بزاف عنده الوقت، تيكون ضل النهار كامل خارج. عليكم السلام سميرة، مرحبا. Alors الغداء كيفاش غناخذوا الغداء؟ الغداء غادي تبداو بسلطه، بشلاضه. غنبداو بشلاضه متنوعه، اي خضرة عندك في الثلاجة تحطيها، اللي كان كلشي كيدوز في شلاضه. Les sauces، تقدر ديري sauce mayonnaise fait maison ب yaourt nature، يعني مسوس، شوية تاع زيت العود، شوية الملحه، البزار ولا الخل الا بغيتي ديري الملحه، تتخلطي بحال sauce mayonnaise. سميرة، الموضوع هو على السمنه، على الديتوكس باقي نهضروا عليه، وعلى المكملات الغذائية باش تعاوننا باش انقاص الوزن. Alors عندنا الغذاء قلنا نبداو بسلطه، يعني نحطوا الخضرة كلها، سواء يا اما طيبة يا اما ما طيباش. غادي ملي تجيو تاكلوا ديك الشلاضه مزيانه، تبداو بها هي الاولى. الخس، الخيار، مطيشه، خيزو، الباربه، كاع الخضرة اللي عندك في الفجل. دوكا وقيت الفجل دابا مزيان تا هو في انقاص الوزن. تزيدوا معاها شوية تاع الزبيب، طريفه تاع التفاح، بخطات l'avocat، غادي تدردو على معلقه تاع ديال هذا الجنجلان ولا بخطات زريعه الكتان. من بعد ملي كتاكلوا هاد الشلاضه كتحسوا بعدا كتنقص بعدا الجوع. ملي كتوصلوا لداك الطاجين، stevia plus sucre، oui كاينه ستيفيا، هذيك c'est un sucre nature plante، ولكن la dose الواحد ما يعتنش يسمع باللي راه c'est une plante، c'est une زعما nature نديرها بزاف. خاص ديما la dose، حيت الا كثرت من الحاجة راه كتقلب، اذا زاد الحد عن حده انقلب الى ضده، يعني ديما خاص القياس. قلنا مي تياخذ الواحد السلطه، مي غتوصلي للطاجين وغتوصلي ديري شي حاجة بحال هكا الشوا ولا شي حاجة، فغادي تحسي راسك شوية تنقص الجوع، غادي تاكلي غير شويه، يعني الخبز غادي تاكلي غير شويه، ما غاديش كتيقولوا ما غاديش تغلقي بزاف الطاجين، يعني تاخدي الخضرة بزاف. من بعد يا اما كتاخدي les fruits بعدا، خاصك تاخد قبل الغداء ولا بعد الغداء بشي ساعتين ولا 3 سوايع من الاحسن، لانه الا جات بعد الغداء مباشرة ما غاديش تهضم وتدي لك عسر الهضم، وتيكون دوك التخمرات، يعني دوك الامعاء بكتيريا في الامعاء ما غاديش يهضموا مزيان. Oui، un petit peu و ستيفيا ما تخادش بزاف بزاف. من الاحسن الى الواحد يولف الطبيعي، اتاي ياخدو هكاك، حيتاش اي حاجة. تتزاد على الذات، ما تيعرفهاش الذات، تيولي تيطلق الانسولين غير هكاك باش يهضم. هو déjà ماشي c'est un ماشي بحال l'autre تنزيدوه. فمن الاحسن الواحد يبقى ينقص بشوي بشوي بشوي، تيولف. مرة اتاي غادي ديرو، مرة النافع، مرة النعناع، كل مرة واش، باش ما تحسوش به مسوس. غير الولف، كل حاجة خاصها تبدا بالولف. و déjà اللي بغى يتبع ريجيم ولا بغى ينقص الوزن خاص تكون عنده هو الاول la volonté، حيت ما يمكنش غادي تتبعي شي حاجة انت ما باغياش من الاول، ما عندكش la volonté. يعني خاص انت الاولى تكوني باغيه، عاد من بعد la diététicienne ولا médecin غادي يعاونك. Alors بالنسبة للخبز، déjà pain blanc، اي حاجة produit blanc، pain blanc، هذا les produits farinés هادو c'est interdit. خاص le pain complet، خبز بالشعير، خبز بالنخاله، حينتاش دوك les fibres تيعاونوا في l'absorption، تيعاونوا حتى في riche en vitamines de groupe B. Alors il faut ديال النخاله، ديال القمح. شحال القياس اللي غنقول لكم؟ En général ال poids ديال personne، les habitudes ديالو، تنحسبوا تعطيهم les quantités ديال le repas par jour على حساب les besoins caloriques ديال كل personne. Mais en général كتاخدي بيع في الغدا، كياخد بحال مثلا في الصباح، بحال ديك حتى شي تعجن في الدار، بحال ديك خبزه صغيرة الصباح، تاخدي نص خبزه صغيره. في الغدا كتاخدي حتى هي تكملي النص ديالها. يعني خصي القياس تاع الخبز، les effets secondaires ديالها. Ma fille a 2 ans et pèse 2 ans. كاين هاد le problème ديال l'obésité chez les enfants، les bébés. Que dois-je faire pour qu'elle prenne du poids؟ Déjà بلا ما تصدق بنتي كلهم مع تبدل تاع الجو وهاد le confinement وهادشي كله، حتى هما تيحسوا به، ف les habitudes alimentaires ديالهم تيتبدلوا. فغادي ما غاديش تحطي لها كلشي دقه وحده وما تكونش الوزن. كل مرة حاجه، كل مرة حاجه، نقسموا ليها par jour حتى تبغي. من الاحسن حتى تبغي، ما تتبزي على l'enfant. ملي كتبزي عليه ياكل، après باقيش يبغي كاع ياكل، صافي تيتكره من الماكله. اتاي، donc اتاي يقدر تحيديه، ديري الحليب تيكون بلاصة اتاي، تاخدي infusion ديال الزعتر، ديال النافع، حتى هو باش دوزي، ماشي لابد اتاي. Alors ملي كندوزو للغدا كندوزو العشاء. العشاء خاص يكون قبل 8، 9 كاع maximum، صافي الواحد خاص يحبس العشاء. العشاء ما يكونوش فيه les pâtes غدا، ولكن يكونوا complets، les pâtes complets، يعني اي حاجة خاصها تكون complète ديال الزرع. تاخذوا شي soupe de légumes، تزيدوا فيها حتى هي واحد البودغ ديال الجنجلان ولا زريعه الكتان ولا soupe d'orge في الليل، حتى هي كتعاون باش النهار في الليل ما تحسوش بالجوع. Après في الليل، يعني واحد ما قدرش يحبس الجوع، دار الجوع، يقدر ياخذ yaourt nature. À peu près une semaine 1 kilo تال 1 kilo et demi par semaine، لانه زدتي كثر الجسم بحال تنزربو عليه الجسم. ما خصناش نجيو ليه هكا على غفله، خاصنا بشوي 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 تنقصي الوزن. اما يجي تنقصي دغيا على غفلة راه حتى هو تيحس، من بعد تيرجع في الوزن. Alors ما نساوش دابا كاينه وقيت تاع الملوخيه، فالملوخيه تاهي مهمه. واخا شي وحدين ما تيبغيوهاش على حساب حيتاش معلكه، ولكن لها فوائد صحية بزاف، حتى هي كتعاون في انقاص الوزن. تقدر تاخذوها comme une soupe في le soir، في الطاجين. الا عرفتو واحد الطريقة نقولها لكم. Les produits poulet. طيب. واحد الطريقة غادي نقولها لكم بالنسبة للملوخيه، تيعكز باش شحال من واحد تيعكز، سمحوا لي. شحال من واحد تيعكز على ديك الملوخية على حساب ديك ديال هذيك التنقية ديالها. فغادي تاخذوا الملوخية، تقطعوا لها داك الريوس ديالها، après تحطوها في ديك الصفايه تحت الماء، تحت الروبيني، ديك الصفايه اللي كتكون هكا فيها الشبكه، كتبقاو غاديين بها هكا تتنقى، كتحيد من هذاك ديك القضية تاع في القديم دوك تنقيوها كل وحده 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 وحده. عندكم عاوتاني دابا وقيته تاع الفجل، يعني اي حاجة ديال ال saison فخصها تخاد. عاوتاني اش اخر fruits ديال ال saison، دابا كاين التوت، كاين ال fraise، كاين العنب. بيه شوية القياس لانه هو حلو بزاف، يعني خاص غير يا اما التوت، التفاح، البوعويد، التشين، هذا الكرز، ال cerise، سميتو واش اخر الثاني. المهم اي حاجة ديال ال saison تخاد. دابا الحمد لله الصيف دابا غادي يكون les fruits بزاف، المشماش، الخوخ، يعني هاد الصيف كاين les fruits بزاف، حيت الجسم تيحتاج بزاف في الصيف، تيحتاج بزاف لشي حاجة les fruits اللي فيهم l'eau بزاف باش يتhydrata. régime OPK واش بصح ما خاصش les produits laitiers و poulet؟ l'OPK ما عندوش un régime spécial، حيت بعدا خصك واش تكوني متبعة traitement médical. و les produits laitiers و poulet على حسب، شوفي انت واش عندك شي هذا شي الحساسية من الحليب ولا الدجاج اما ما عندوش شي régime spécial. خاص تشوفي les produits laitiers، déjà كلشي خاصك تاخدي القياس. الدجاج من الاحسن الا كان الدجاج البلدي، البيض البلدي الا لقيناه من الاحسن، واخا غالي ولكن الواحد يفكر صحته ما عرف شحال، ماشي مشكل. دوكا ندوزو لهذا. ما قلتوش ليا واش عرفتوا الخميره البلدية مجربينها باش نعرف. البرقوق اللي كنحمضوه تحمضوه. البرقوق كيفاش تحمضوه؟ ما فهمتش. دابا البرقوق باقي ماشي وقيتو، دابا حتى تقريبا شهر 8 ولا فاش تيكون قريب هذا تيتبدل، فاش يكون قريب ما بين الصيف وهذا الخريف. Alors كاين ال détox حتى هو ال détox. باش غادي نشوف الوقت ما بقاش بزاف باش ما نتعطلوش بزاف. Alors ال détox كاين دوك les boissons détox qui détoxifient le corps. عندكم واحد الوصفة ديال ال détox ديروها مثلا في النهار تشربوه، بلاصة ما تشربوا الماء عادي كتشربوا داك الماء ديال ال détox. كاين هذا تديري واحد 10 تاع الوريقات ولا 12 تاع النعناع، دوكا النعناع كاين جوج حامضات و نصف تاع خيار وجوج لتر تاع الماء. هادو كتخلطيهم، كتخليهم يباتوا ليلة كاملة باش يطلقوا داك المنافع ديالهم. من بعد تتشربيهم ديما قبل الماكله، كيصفيو الذات وتيعاونوا باش الواحد ملي يبدا الريجيم تيكون الذات واجده. البيض، بالنسبة للبيض ثلاث المرات presque في السيمانه، لا ماشي يوميا. واحد يدير نهاريا نهار، لحتاش حتى هو غني بالكوليسترول وما يتقلاش في الزيت، ما في الزبده، ما يكونش اومليت هكا. الا بغيتي شي اومليت دير شوية تاع زيت العود ودغيا هكا دغيا كيطيب وتحيديه، اما الزبدة ودوك les matières grasses تحيدو. حامض بحال المصير، يقدر بحال المصير مزيان بهاد الطريقه، حيت انا عارفه البرقوق هذا كيتجف، داك البرقوق الجاف حتى هو مزيان اللي عنده الامساك. Alors شنو قلنا اخر؟ Alors نهضروا على les compléments alimentaires ولا باقي ال détox؟ Alors ال détox عاد ندوزو لل compléments alimentaires. ال détox كاين واحد ثلاثة ديال ياكلو كيجيو حامضين في الخميره مجهده. الخبزة تيكون حامض مجهده، ولكن غير ايوا يولفوه صافي، تيولفوه. خاص النهار الاول ما يعجبهمش، تليه يلقاو هذاك هو اللي كاين غادي ياكلوه، ما يبقاو ما يديرو، حيت هو صحي ليهم بزاف. الاطفال تيكون عندهم بزاف داك الاضطراب الامعاء، فصحي ليهم. Chaque jour شنو هي ما جاتي les effets indésirables تاع la stévia؟ حيت بحال ستيفيا تتبقى واخا produit naturel، ولكن ماشي دغيا assimilé، تيطلق الانسولين، تيطلق، تيبقى باش دغيا ال glycémie اللي طالع في الاخر ما كاين حتى شي glycémie لا والو. داكشي علاش ستيفيا ما خاصش ديما وديما، ما خاصهاش تكون chaque jour. واحد خاص ينقص شويه، من الاحسن ياكل الحاجة مسوسه ولا يزيد شوية تاع بحال كي قلنا اتاي النعناع ولا الزعتر ولا باش ما يحسش بداكشي مسوس. بحال les gâteaux، دابا نعاود نصايب لكم شي فيديو تاع شي غاطو كيتصايب sans sucre، sans farine blanche، فمزيان les enfants، مزيان les diabétiques. كاين البديل، الواحد خاص يكون عنده الحماس باش يتبع. Alors بالنسبة لل détox فكاين العلاج اللي هو hypotoxique، يعني كنقصوا les toxines، اللي هو تتبعو 3 ايام، اللي هو كينقص les toxines. داكشي كله هو تاع fait maison، يعني حاجة الدار. دوكا مع le confinement غادي نكونوا استفدنا بزاف مع الذات ديالنا، داكشي ديال الدار. عاوتاني après 3 jours كاين mono، كاين هذا غير كمعلومه، اما ما تنصح بهش الناس، حيتاش monodiète ça veut dire كتاخذوا واحد l'aliment في la journée، بحال مثلا تاخذوا العنب نهار كامل، عنب الفطور الغدا العشاء، تفاح الفطور الغدا العشاء. بحال الفطور تاخدي تفاحه، الغدا كومبوت ديال التفاحة ولا un jus de pomme، في العشاء تاخدي هذا الكومبوت. ولكن ما ينصحش به، لانه غادي تنقصوا بزاف الحوايج، بزاف اللي تياخذ les médicaments، متبع traitement بزاف. واحد يتبع نظام منتظم في النهار، ساعات منتظمه. كي قلنا يبدا المغربي، ما يعلاش عليه اي حاجة مفوره، نبعدو على المقليات، المناضه. الواحد خاص ينقص هادشي، ينقص بشوي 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 حتى يولف. ايمان، بالنسبة للخميره البلدية تاع الدقيق تاع القمح والماء، الماء دافي بحال بيتعجني، وكتخلطيها عجينه صافي، هذيك هي الخميره البلديه. ملي كتخلطها كتولي بحال عجينه القياس اللي بغيتي، صافي كتحطيها في واحد الجبانيه تاع الزجاج ولا بواطه ديال الزجاج وغطيها، كتغطى باش ما يوصلها حتى شي هواء، باش ما toxifia. وكتخليها كتبات ليلة كامله. دابا مع الصيف غادي تخمر بزاف، تحط في الثلاجة باش ما تزيد تخسر. ومن بعد ملي غد ليه ان شاء الله الصباح غتجبديها قبل ساعة بساعتين باش تطلق، تاخذ ديك ال température ambiante ديال هنا ديال الكوزينة ولا شنو، وصافي كتجبديها. هذيك هي الخميره، داك تتلقايها خامره. كنت ولكن ما خميره بزاف. دابا نحطو لكم في ال groupe وتشوفوا صايبتو. وصافي كتخلطي، ملي كتبغي تعجني كتحطي الدقيق وداك الشيء في بلاصة ما كديري الخميره تاع ال pâtisserie وداك سميتها levure chimique، كديري هذيك صايبتي ديال الدار وكتخلطي، تتعجني وتتصايبي الخبيزات. ولكن هو تيحتاج تقريبا شي بزاف باش يخمر. يعني مثلا انت في الصباح يعني خصك فيها الخدمه، يعني الصباح تفيقي بكري، غتبداي الخبز هو الاول تعجنيه وتحطيه تخليه، يعني ملي تبغي يلاه تيخمر، تتعطل هي في باش تخمر. داكشي علاش الناس ما تيزعموش عليها بزاف، حيت تعطل و le goût. ولكن ملي كتفكر في الصحة ديالك ف صافي كتولي. Complément alimentaire، اش من نوع ديال complément alimentaire اللي دار لك le poids؟ حيت خصك تشوفي حتى واش هاد ال complément alimentaire اللي خديتي على حساب patient، على حساب اشنو خديتي معاه حتى في النظام الغذائي ديالك، واش اشنو كلتي، واش كلتي مزيان، واش تلقى حتى الماكلة هي اللي زادت لك. ما يمكنش ال complément تاع لك شي حاجه. Pour constipation تقدر تاخدي غير داك البرقوق داك ناشف، تاخدي الماء ديالو، تاخدي معلقه تاع زيت العود على الصباح على الريق، تشربي الماء مزيان. Déjà pour perdre du poids خاص الواحد يشرب الماء مزيان، يشرب الماء مزيان تقريبا 2 لتر في النهار، حتى l'eau تيعاون باش الواحد يخرج les toxines، تيعاون الجسم باش ينقص الوزن. و sport، ما تنساوش ال sport، اللي لقيتو ديروا ال sport، tapis، la marche، ال piscine، واحد يتحرك مزيان، خاص لابد ال sport. دابا ال complément alimentaire واخا حتى تصيفطي ليا في message باش نعرف اش من nature ديال ال complément alimentaire. تاع ترانزيت كاين داك كريستال ولا ما عرفتش يقولوا ليه ديال ترانزيت تيحيد ال constipation، و ترانزيت تا هو ملي كيكون عندنا problème intestinal، constipation، فحتى هي كتزيد في الوزن ملي كتحطي في الميزان، parce que déjà راه كاينه constipation، ف les intestins ما جوش مزيان. داكشي علاش الخميره البلدية مزيانه، دوك فيها les probiotiques، yaourt nature حتى فيها les probiotiques. Déjà كاين des probiotiques تيتباعوا في ال para، هي هما غاليين بزاف، ولكن اللي محتاجهم نقولها لكم، les probiotiques مزيانين perturbation intestinale باش يعاونوا على الهضم ويعاونوا على انقاص الوزن، وباش الماكلة الجسم يستافد مزيان من الغذاء. Alors بالنسبة les compléments alimentaires ديال l'obésité، انا عندي هنايا خديت لكم 4 معروفين بزاف وتيتخادو. كاين Body 4 اللي هو كيتخادو 4 gélules par jour، هذا il contrôle le poids. Mais اللي عنده ال thyroïde و l'hypertension artérielle ما ياخذهم حيت فيهم des plantes اللي كيطلعوا tension وما لايقينش l'hyperthyroïdie. هاد les Body 4 يتخادو 4 gélules par jour. كاين عاوتاني Café Vert، Café Vert c'est معروفة معروفة بزاف. هاد Café Vert كتخاد يا اما في الصباح يا اما في العشاء، داك ال goûter كتخاد هكا بوحديتها، حتى كتعاون على انقاص الوزن وتتحبس احساس بالجوع. كاين ال Fucus اللي هما les algues، الطحالب ديال البحر. نزيدوهم في الثقافة ديالنا، نزيدوهم في الغذاء ديالنا، في السلطه، فحتى هما ملي تيتهضموا تيتنفخوا بحال هما déjà على بحال sous forme spongieuse، mais كيدخلوا كيتنفخوا فتيحسوا بالشبع، ما تبقايش تحسي بالجوع. فكاين sous forme de complément alimentaire وكاين ديومانسور كيتخاد هذا jour et nuit، يعني جوج، جوج في الصباح وجوج في العشيه. فهاد ديومانسور حتى هو تيعاون على سميتو على الناس ال thyroïde. ولكن هاد les compléments alimentaires c'est pas conseillé toujours، ديما الريجيم هذا، ال femme enceinte، المرأة الحامل، les compléments alimentaires ما تاخدهمش، والمرأة المرضعة حتى هي les compléments alimentaires ما تاخدهمش حتى تسالي الفترة ديال الرضاعة. فهاد les compléments alimentaires وهاد le jus ديال détox و repas équilibré فتيعاونوا الواحد باش في اليوم ديالو ياخذ غذاء منتظم، ياخذ الماء تاع ال détox، compléments alimentaires فتيعاون على انقاص الوزن. سبيرولين، عندك Fucus، هادو الطحالب ديال البحر حتى هما تيعاونوا انقاص الوزن. مرحبا ايا، مرحبا، avec plaisir. حتى هما تيعاونوا على انقاص الوزن، وخاص ديما يكون واحد ياخذ وجبة نظام منتظم. مبقاش لينا الوقت بزاف، شحال بدينا؟ Alors ندير واحد un petit exercice. شكون اللي غيبغي يشارك معايا باش نكملوا به، حيت تعطلنا بزاف؟ كنختموا بواحد l'exercice. شكون اللي يبغي يخدموا معايا؟ جاوبوني في ال commentaire باش نبداو هاد l'exercice اللي هو سميتو imagerie mentale. هذا كتعرف فيه كتولي كتبدلي les habitudes alimentaires ديالك بشي حاجة اللي مثلا كتبغيها بزاف كتولي ما كتبغيهاش. يعني يشارك شي حاجة ما كتبغيهاش غتولي تبغيها. غادي نبدل habitudes alimentaires بهاد l'exercice هذا. يلا مرحبا ايمان. Alors نبداو ايمان. يلا نشوف واش جالسة بحالي، كيفاش جالسة. اول حاجة بعدا واش جالسة هكا معايا؟ جالسة بحال هكا ايمان؟ خصك تجلسي بحالي باش نبداو. ال régime kéto، ال régime kéto d'ailleurs ماشي وقيتو هادي، تيكون في الشتوى. دابا الصيف حيتاش هو غني، ولكن ما 50% لاقليه، 50% ما لاقليش. ف régime kéto ما كنصحبيش، ما c'est une habitude اللي هي étrangère، ماشي ديالنا حنا المغاربة. و déjà تيعتمد بزاف على الدهون، تتنقصي من السكريات، كتنقصي من النشويات، كتنقصي من البروتينات، كتعتمدي بزاف على الدهون، اي حاجة الدهون، crème fraîche، الزبدة، الزيت، داكشي الا قدر عليه الواحد ما ممكن نجرب. دابا نشوف معاك، تصيفط message ونشوفو. ولكن déjà هادي هو تيكون فاش يبدا الشتوى، هي ديك وقيتو، حيتاش déjà riche en lipides، ف déjà الدهون الدور ديالهم هو في الشتوى كيوليو تيضروكا، في الصيف ما ينصحش به. كيتو هي الشتوى. Alors نبداو دوكا l'exercice مع ايمان. Alors هاد ايمان غادي تقولي لي ديما اللي ما كتبغيش، ولا نبداو بشي حاجة كتبغيها. شي حاجة كتبغيها بزاف، شي حاجة قولها لي. ايمان كاينه معايا؟ واش problème de connexion؟ ال poulet ما كتبغيش ولا كتبغي؟ كتبي لي. هذا ال poulet ما كتبغيش، d'accord. D'ailleurs هاد الصدر ديال الدجاج ماشي الفخذ، parce que riche en lipides، donc اللي بيبدا ريجيم الصدر ديال الدجاج. كنبغي الدجاج، d'accord. Alors هاد ال poulet هذا غادي غتسدي عينيك وتسمعيني، d'accord؟ سدي عينيك. Les frites، chocolat، هادوك زي عليكم. عندك الصح. Donc خاصنا نشوفو شي aliment اللي كتبغيه. كنبغي. Alors غادي تسدي عينيك. يقدروا les autres يبداو معايا حتى هما، ماشي مشكل. Les frites، chocolat بحال هاجر غتبعي معنا حتى نتيا. Alors غادي تسدي عينيك وغتجلسي بحال هكا وغتسمعي ليا، غادي تقولي ليا mais تخيلي داك ال poulet، mais après mais تخيلي وتسمعيني هادشي اللي غنقول لك، غتكتبي ليا في ال commentaire باش نعرف اشنو سميتو. بالنسبة لهاد ال poulet غتقولي ليا، تخيلي، سدي عينيك وتخيلي luminosité ديالو، كيفاش يبان لك هاد ال poulet، كيفاش تيبان، واش مضوي بزاف واش مظلم، ياك؟ Après فين كاين، بحال واش بحال une photo هكا، بحال une photo، واش كاين في الوسط ديال الفوتو ولا في الجنب ولا فين حاطه داك الدجاج، فين كتصوريه محطوط. هادي واش دايرة لها شي كادغ ولا لا. الدجاج الفريت تنضبط مع هاجر. واش كيفاش تيبان لك، واضح ولا flou، ال couleur ديالو كيفاش دايرة، et la taille، واش تيبان لك كبير ديك التصويره كتبان لك كبيرة ولا صغيره. دابا الا تخيلتي مزيان هادشي اللي قلت لك كتبي لي في ال commentaire. هاجر ولا ايمان؟ تخيلتو؟ بقاو كتخيلوا، يلا. باش نسالي الدن عاوتاني غادي نبقاو نكملو. محمر. Alors دوكا الدجاج محمر في الطبلة ناكلو بوحدي. انا نخاف واش باقي غادي. On va essayer. Donc هذا هو الدجاج. Alors جربتي هي، واش تخيلتي معنا درتي ال frites، chocolat؟ Alors غادي ديري ليا ايمان دابا غادي تقولي لي شي، راني صايمه بغيت تفطري. ايوا صافي حتى تاكلي ونعاود ثاني l'exercice. ايمان غادي تقولي لي عاوتاني شي aliment اللي ما كتحمليهش كاع. هو déjà بغيتي يولي تعودي تاكليه، شي aliment اللي ما كتحمليش وبغيتي تاكليه. عندك ال poulet. Donc اشنا هي ايمان الماكله؟ كيبان لي واضح في la boîte تيحم مزيان داك les chocolats مزيان. واخا نمشي عندها دابا. ايمان، ديك اللفت عاودي سدي عينيك وتخيلي هادشي اللي قلت لك، غتقول لي فين كتشوفيها، اين بلاصه، واش واضحة ولا لا، الضو كي داير، واش مجهده على الضو ولا لا، ال couleur ديالها و la taille. بحال كيف درتي الدجاج عاودي تخيلي. هاجر، le chocolat كيبان لي واضح مزيان. واخ، d'accord، مزيان. تقولي لي شنو aliment اللي ما كتحمليهش وبغيتي يولي يعجبك. Alors ايمان، تتخيلي واضح؟ حليت الثلاجة لقيتها قبل. اها، ولكن انت غتسدي عينيك وغتشوفي ديك اللفت كيفاش تشوفيها انت من غير الثلاجه، بحال غادي ديرها dans une بحال شي اللفت، بحال تخيليها بحال شي فوتو، وهاد الفوتو واش فيها كادر، اللفت فين كاينه في الفوتو، واش في الوسط، فين كاينه، واش كي تتبان لك اللفت في الفوتو، واش كبيرة ولا صغيره. بحال شي شكون اللي بيدخل معايا l'écran؟ تخيليها بحال شي ما ايمان تدخلي معايا في ال live ولا قربنا نسالي؟ كبيره. بان لك مظلمة ولا كيفاش تبان لك هاد اللفت اللي ما كتحمليش؟ كيفاش تبان لك انت حيتاش ما حاملاش اللفت؟ كيفاش كتبان لك نتيا؟ ماشي هزه من الانترنت ولا كيفاش تبان لك نتيا كي سدتي عينيك و حاملاش، كيفاش تبان؟ واخا يلا تخيلي هذيك اللفت. دابا قلتي تتخيليها مظلمة ما حاملاش، ياك؟ ما كايناش في ال centre. ياك؟ هاد البيضة كتشي زوينة شكلها، ولكن كنحس بالموت مزيان وانا كنشوف فيها. هكاك ساطعة بيضة. واخ، d'accord. دابا غادي تعاودي تسدي عينيك وغادي تهزي، غادي تاخدي، غادي تحاولي حيت واخا صعيب هاد l'exercice، حيت خاصك تكوني حدايا en direct، ولكن المهم حنا نديرو واحد l'essai comme quoi donner l'idée على l'imagerie mentale، هذا l'exercice تاع l'imagerie mentale. Alors غادي. تسدي عينيك وغادي تجيبي دوك جوج les photos ديال اللفت وديال الدجاج، غادي تجيبيهم بجوج، كل واحد غادي تخيليه كيفاش ترجعي الصورة ديالهم بجوج. Centre le cadre noir et d'accord. Donc غادي تجيبي هذيك الكادر ديال اللفت، تسدي عينيك وتجيبي الكادر ديال الدجاج، غادي تشوفيهم مزيان. هذيك تاع الدجاج، الكادر ديال مضويه، الدجاجة محمرة واضحة زوينه، اللفت حتى هي واضحه، ولكن الكادر كتحمليش le goût ديالها. Mais غتجيبيهم بجوج، غتسدي عينيك وغادي تجيب، غتسمعيني، غتسدي عينيك وغتجيبي هاد les deux cadres وغادي تبدلي ليهم البلايص. غتحاولي الدجاجة ديها الكادر اللي فيه ال couleur noire واللفت ديها الكادر اللي فيها ال couleur blanc. D'accord? Tu essaies. اه d'accord. Alors هذا هو، انا قربت صافي ساليت، وصلت مع ايمان la dernière exercice. هذا هو le rôle ديال l'imagerie mentale، c'est de تاخدي داك اللي ما الحاجة ما كتحمليهاش كتولي كتبغيها وكتاكليها، بحال اللفت، بحال الخضره، شحال ما تيبيش الخضرة بزاف، والحاجة اللي تنحبغيوها بزاف بحال ال fast-food تنقلبوا ليهم l'imagerie mentale. و vraiment ça fait plaisir ندير معكم ال live. ان شاء الله نتمنى باللي راكم استفدتوا معايا مزيان وعطيت نصائح وحاولت نطرق كاع النقط، واخا الوقت تعطلنا بزاف. وان شاء الله مرة اخرى، واللي بغى باقي عنده شي حاجه، باقي شي عنده شي حاجة شاك فيها ولا شي حاجه، passe يهضر معايا في Messenger، comme ça يكون des questions personnalisées. وهذا alors à très bientôt، وان شاء الله bon début de semaine، ويمشي هذا ال confinement وخرجوا ديروا l'activité physique. دابا حنا نخرجوا هذا الخميس، خرجوا تحركوا، l'activité physique، l'apport hydrique، repas équilibré pendant la journée à heure fixe et favoriser داك ما تنساوش l'extracteur des jus، تشريوها باش تاخذوا les jus faits maison et خميره بلديه. يلا à très bientôt، السلام عليكم، bye، يلا مرحبا.